جالكسي نوت 9 وتسريبات توضح لنا أكثر عن الجهاز المرتقب. ليش مايكروسوفت قاعدة تبني مراكز داتا وبيانات تحطها تحت الموية؟ مقاطعة من قبل كثير من الطلبة لشركة جوجل. ليش بالضبط؟ وفيسبوك مرة ثانية و14 مليون مستخدم راحوا ضحية جلitch وخلل في النظام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وآخر حلقة من أخبار التقنية والعلوم في شهر رمضان المبارك العام 2018. الله رب العالمين يعيد علينا وعليكم بالخير والصحة وينولنا وياكم الأجر. نروح لأخبارنا، وأول حاجة لو نتكلم على مراكز مايكروسوفت الجديدة حقة البيانات، وأحد الأسباب المهمة لتفكير مايكروسوفت وضعهم تحت الموية هي زي الفيسلز الكبيرة، نقدر نقول زي كونتينرات ضخمة. هذه الكونتينرات محمية بشكل جدا عالي، يتم توصيلها للعالم الخارجي عن طريق أسلاك محددة، ولكن الفكرة أنه هي موجودة في منظومة مغلقة. هذه المنظومة المغلقة لا نفس الفيسل حيتم وضعها تحت الموية. مايكروسوفت قاعدين يسووا من فترة، ولكن قاعد يتطور عندهم الموضوع أكثر وأكثر، ويحاولوا ينشروا نفس القواعد حقة البيانات أو مراكز بيانات يحطوها تحت الموية. السبب الرئيسي والأساسي لهذا الأمر هو التبريد، لأنه أنت عارف أن الموية حتبرد عليك أجهزتك من خلال مثلا لو حطيت مبرد مائي، ولكن مايكروسوفت خذتها للمستوى الأقصى بأنه تحت الموية الأمور أرخص والأمور أفضل، وأيضا شوية حماية على الفيسل من ناحية الصيانة. ما صيانة، المفروض انه هذه الفيسلز تنزل تحت الموية تقعد لفترة سنوات وسنوات، وبعدين يصير يطلعوها من الموية، يسوي لها تحديثات وتضبيطات، ويرجعوا يرجعوها تحت الموية لانها تكون قواعد بيانات ثابتة وموجودة هناك. فننتظر ونشوف هذا الشيء بينتشر اكثر ولا لا. مستخدمين تطبيق Airbnb في اليابان تعرضوا لمشكلة جدا كبيرة. الموضوع بكل بساطة، هم عندهم حجوزات كثيرة Airbnb في اليابان، فجأة آلاف المستخدمين هناك تكنسلت حجوزاتهم. ليش تكنسلت؟ لأنه نفس الحكومة اليابانية طورت وحدثت من السياسات في الاستخدام في Airbnb وفرضتها على الشركة، فاضطرت نفس Airbnb تروح تلغي هذه الحجوزات تماشيا مع القوانين الجديدة اللي هي أفضل من القوانين الماضية وفيها تسهيلات أحسن، ولكن الإلغاء صار هنا على نطاقين. Airbnb ضبطت أمورها ووفرت مجموعة خيارات من رقم اتصال مباشر، وحطت لها هناك زي الترافل ايجنت على أساس أنه يكون وكيل للسفر يضبط أمور الناس هذه كلها، ويبدأ يسوي لهم حجوزات مرة ثانية، يعطي كوبونات، يعطي مبالغ مرة ثانية، بل أنه رصدوا $2,000,000 تعويض للناس هذول عن مشاكل الإلغاء اللي صارت معهم. الجهة الثانية أنه حيقدر ناس أكثر يسجلوا على تطبيق Airbnb بالقوانين الجديدة، لأن اليابان عندهم محدودية الغرف، فالحين التطبيق هذا حيبين لهم أكثر. طيب ليش جبنا سيرة Airbnb؟ لأنه ما ندري، هل بالفعل في ناس كثير تستخدمه؟ فهنا نقدر نقول الاستفتاء: هل تستخدم Airbnb في تنقلاتك في العالم العربي أو خارج العالم العربي أكثر؟ فهذا هو السؤال حقه، لأنه هنا ما في ثقافته بشكل جدا كبير. فجاوبوا، هذا استفتاء عندكم على الشاشة. وهل حيادية الإنترنت بتأثر على المستخدمين في كاليفورنيا؟ حوالي 88% منكم قالوا نعم، وبالفعل شيء طبيعي إنه حيصير. حيادية الإنترنت حتأثر على المستخدمين، على تجربتهم، حتخسرهم فلوس أكثر، وشركات الإنترنت والسيرفيس بروفايدرز هم اللي حيستفيدوا بالفلوس أكثر. مع التطورات الجديدة والأخيرة في توفر شاومي ريدمي نوت 5، نتكلم على الجوال سوينا له مراجعة. الفيديو جاب أكثر من 400,000 مشاهدة، فحطيت لكم رابط نفس هذا الفيديو في وصف هذه الحلقة، بإمكانك مشاهدتها وإنك تاخذ القرار. من ناحية الريدمي نوت 5 في عرض الايرلي بيرد موجود حاليا، فاستغل هذه الفرصه، والله يقوينا ويقويكم يا رب. نتكلم على توفر رسمي في المملكه العربيه السعوديه، والسعر ارخص من اي بلد موجود في المنطقه العربيه، فشيء جدا كويس من شاومي. رابط المراجعه، رابط ايضا المقارنه مع روابط نفس الطلب المسبق موجوده في وصف الحلقه. بعد 20 سنه يرحل ياهو ماسنجر بشكل رسمي، حيتم وقف الدعم عنه، نفس السيرفرات والاشياء دي كلها تدريجيا حيتم اغلاقها، وما حيصير في ياهو ماسنجر مره ثانيه. اذا انت قاعد تتفرج على هذا الخبر وما انت داري وش ياهو ماسنجر، ممتاز، امورك في السليم، هذه حقبتنا احنا اللي يعرفون. الخبر اللي بعد، فيسبوك صارت مشكلة عندهم مرة ثانية. هذه المشكلة عرضت 14 مليون مستخدم لأثر هذه المشكلة، واللي هي يقعد يراسل بينه وبين الناس رسائل خاصة برايفت، والمفروض انه اعدادات هذه الرسائل انها خاصة، ولكن للأسف تطلع هذه الرسائل للعموم والكل يشوف هذه الرسائل، وهو نفسه يمكن ما ينتبه إذا ما تحرى الإعدادات حقته مرة ثانية. 14 مليون مستخدم تأثروا في هذا الموضوع، فيسبوك حلتها، قالوا من
14 ماي إلى 27 ماي نفس المستخدمين في هذه الفترة تأثروا من هذا البج، هذه الثغرة اللي كانت موجودة، وحلوا الموضوع وبدأوا يرسلوا تنبيهات لهذول الناس إنه ارجعوا سووا تحديثات الأمان وابدأ ضبط أمورك وخلي مكالماتك الخصوصية خاصة. بعرف بس مين سعداء الحظ اللي قاعدوا يطلعوا مواضيع على بالهم إنهم في الخصوصية ماشيين بينهم وبين واحد وراحوا كلوها وصارت قضايا وشيء الحظ، بس كذا من باب الفضول بدي أعرف. يعني مجموعة من الطلبة في الولايات المتحدة الأمريكية يتعهدوا بأن لا يتوظفوا في شركة جوجل ما دام جوجل تتخذ نفس السياسات الحالية بالتعاون مع البنتاغون في مسألة الذكاء الصناعي. جوجل قاعدة تساند وزارة الدفاع الأمريكية والبنتاغون في بعض المشاريع اللي عندهم على أساس أنهم من خلال الدرونات والذكاء الصناعي يقدروا يتعرفوا على الوجيه من الفيديوهات اللي تأخذها الدرونات. هذا المشروع لقى نقدر نقول ردة فعل سلبية من كثير من المستخدمين لجوجل وموظفين جوجل بالتحديد، وأيضا الناس اللي ودهم يتوظفوا في جوجل، فوقعوا على تعهد أنهم لن نتوظف في جوجل إلى ما تلتزم جوجل بإلغاء كل هذه الأشياء وعدم التعاون مع الحكومات مهما كانت في سبيل تطوير الأشياء الذكية للحروب. لما طلعنا الحلقة الماضية الخبر حق انستغرام وأنهم يمكن يحطوا فيديوهات تمتد إلى ساعة وأكثر، فسوينا لكم استفتاء وقلنا مين اللي بيتفرج على هذا الشيء. 55% منكم قالوا لا ما احنا متفرجين، واللي المستغرب انه 13% قالوا ايه عادي نتفرج ساعه. الاشياء دي كلها ما حد ينكر ان تطبيق انستغرام من ناحيه الصور وطريقه عرض الصور شيء يخليك تجر وقت، يخليك تدمن انك قاعد بس تقلب لايكات وتلاقي الوقت يمشي معك بشكل جدا سريع. فننتظر ونشوف، يعني شيء ممتع. اتوقع حلقاتنا برضه حنصير نحطها كامله هناك. ابد ما حد حيجي يوتيوب، ما حد يجي ابد، خلاص اتركوا يوتيوب وامشوا ابد. انا بسكر الباب وانا ماشي. شركه بي ام دبليو مع جامعه MIT طوروا نوع جديد من البلاستيك المطبوع، نوع زي البلاستيك المطبوع اللي يقدر ينتفخ وينفس حسب الطلب. شركه بي ام دبليو من الافكار الرهيبه المجنونه عندها واللي طورت وساندت مع MIT لتطوير هذه الفكره انه نفس الكراسي تنفس وتنتفخ اللي موجوده في نفس السيارات لما نتكلم عن الكراسي الخلفيه، بل انه الى اقصى حد تقدر تلغي الكراسي لانها تنفست بشكل كامل. كيف يقدروا يسووا هذا الشيء؟ اذا قدروا يسووا ماده جديده تكون عمليه بشكل فعلي. في MIT قدروا يساعدوا BMW في تطوير ماده بلاستيكيه وسائله في نفس الوقت تطبع، تقدر تقول بالونات، تطبع بالونات ما تسرب هواء، امورها تمام، العزل فيها جدا ممتاز. فننتظر ونشوف شركه BMW ايش بتسوي مع MIT وتطويرها اشياء ثانيه. على فكره كمان اللي لاحظ يعني شركه MIT امريكيه وعندهم دراسات وعندهم اشياء جدا رائعه. شركه BMW اللي معروفه بعراقه البحث والتطوير كشركه المانيه قاعده تتعاون برا النطاق. ننتظر نشوف. وجنرال موتورز كمان مع هوندا قاعدين يطوروا بطارية جديدة على أساس أنها تستخدم في السيارات الEV القادمة، السيارات الإلكتريكال. فهنا نقدر نقول أنه مشكلة البطاريات الحالية هي الكفاءة، هي مسألة الحرارة والتأثر فيها، هي مسألة الشحن السريع والشحن البطيء والأشياء هذه كلها. فGM مع هوندا حطوا يدينهم بيدين بعض، شركة أمريكية شركة يابانية لتطوير نوع جديد من هذه البطاريات، وننتظر ونشوف. فيها كثير الحلقة هذه انتظار، ولكن ما يبغى لك تنتظر عشان تشوف الكي 2 مرة ثانية أو الجديد من بلاك بيري. شركة بلاك بيري نزلت الجوال الجديد اللي حيكون فيه تصوير 4K، حيكون فيه إمكانيات كثيرة، حيكون فيه الكيبورد الكورتي ونوعا ما كويس، هم الوحيدين في السوق الحين ينزلوا بالطريقة هذه هذا حجم الجهاز والشكل مع لوحة مفاتيح فيزيائية. الجهاز الجديد المتوقع صدوره قريبا هو الكي 2. عشاق البلاك بيري، أحد فيكم يستخدم بلاك بيري الحين؟ استفتاء عندكم مرة بسيط على الشاشة. وإذا في أحد منكم يستخدم بلاك بيري أخي الكريم الله يقويك، هذا خيارك جدا جميل، ولكن هل مسألة الكيبورد الفيزيائية ولا إيش بالضبط؟ أتمنى تعطينا في التعليقات. جوجل بيكسل 3 في تسريب يبين لنا وجه الجوال والجهة الخلفية من نفس الجوال. الجهة الخلفية ما تغيرت ولكن وجه الجوال صار في نوتش كالعاده زي كذا. اساس احمد يقول عندنا النوتش اللي هي القذله، فحيكون في جهه ماكوله من نفس الشاشه، حنتعود عليها غصب، هذا الشيء لازم نسلم له. اذا كان الجوجل بيكسل 3 في نفس المواصفات حق البيكسل 2 ما كان في تطورات جذريه من ناحيه الامكانيات الداخليه، هل تتوقعوا انه حيمر علينا نفس السيناريو حق الجالكسي اس 8 الى الجالكسي اس 9؟ ما في ترقيات او اشياء اختلافات كثيره، مما يؤدي الى استمرار النمو العادي للاس 8 والاس 9 ما يبيع كثير. فهنا
بيكسل اكسل 2 او بيكسل 2 يصير يبيع بشكل عادي يستمر، ولكن البيكسل 3 بحكم سعره ننتظر ونشوف هو اللي ما يصير يبيع بشكل كبير حسب التوقعات. وفي الحلقه الماضيه سالناكم عن مساله اللينوفو 5Z او Z5، وقلنا لكم ايش رايكم في المقلب اللي صار. حوالي 59% منكم قال كنت حاسس انه مقلب وما حيكون في جوال زي كذا، واحد او 40% قالوا كنت مصدقهم. مبروك عليكم. نوعا ما انا كنت متفائل او متامل انه لينوفو ترجع بشيء مختلف، ولكن ننتظر ونشوف اشياءهم الاخرى الا ما يطلع بشيء كويس. ننتقل الحين لرندره من احد الهواة لنفس جوال جالكسي اس 9. هذه الرندره ليست التاكيد الاخير او النهائي، ولكن من ناحيتي اشوف في اشياء كثيره تشبه الواقع اللي حنشوفه في الجالكسي نوت 9. الجوال القادم باذن واحد احد، والمتوقع الاعلان عن مؤتمره اللي هو حيكون في 6 أغسطس. 6 أغسطس يصير المؤتمر، يمكن يصير في نيويورك زي كل سنه اخر كم سنه، وايضا نصير هناك موجودين ونصير نطلع على الجهاز ونعطيكم اياه ونعطيكم تفاصيله والاشياء المميزه والاشياء الرائعه اللي موجوده فيه. ننتظر ونشوف. ولكن الشيء الرهيب اللي طلع من نفس الرندره هذه انه في منفذ USB تايب سي، اتمنى انها تظل موجود عندكم. منفذ سماعه اتمنى انه يظل. البصمه عدلوا مكانها، شيء جدا كويس وممتاز. نفس الريشيو ونفس المقاس، انه انحف من الجالكسي اس 9 بلس ولكن اطول شوي الجهاز بشاشه 6.3 انش. هذه الاشياء ممكنه. هل يجي 8 جيجا 6 جيجا ذاكره؟ ننتظر ونشوف، نأشر ونعرف. ما ادري ليش قلت كذا، ولكن ننتظر ونشوف ان شاء الله الجوال النهائي والشيء الاخير للجالكسي نوت 9 اللي مفروض ان شاء الله يكون شيء قوي هذه السنه. يا رب يكون شيء جدا مجنون وقوي من نفس شركه سامسونج، عشان التنافسيه تظل بين الشركات بشكل جدا كبير. حسب الاستفتاءات والاشياء اللي طلبناها منكم، اكيد الون بلس باذن واحد احد ون بلس 6 حيجي عندنا نسوي له مراجعه تفصيليه. ولكن احنا في حيره من امرين، هل نجيب الافنجرز اديشن او نجيب النسخه شوف على طول رد دخل عرض كذا. اوكي يقول اوف كورس. احمد يقول نعم، فهذا اول صوت لنا، ولكن الاصوات الباقي حقتكم نحتاجها عشان نجيب اي نسخه، وبرضه عشان ان شاء الله المراجعه نتممها باذن واحد. في مؤتمر الابل الاخير WWDC اعلنوا عن تحديثات واشياء كثيره على نظام الاي او اس 12 اللي هو التحديث القادم. ولكن ايضا من الاشياء المميزه اللي كانت موجوده فيه اللي هي الترو ديبث ماجيك اللي موجوده فيها. نقدر نقول امكانيات نفس الحساسات الاماميه اللي موجوده في كاميرا الايفون اكس والاجيال القادمه متوقع من نفس شركة أبل. فالإمكانيات الإضافية اللي موجودة في هذه الكاميرا تمكن بعض الخصائص والمميزات اللي هي ترو ديبث، وحيمكنوا شركة أبل المطورين من استخدام وتطوير تطبيقات تبني على هذا المجال. يقولوا إنه من أجمل أو نقدر نقول أكثر المميزات اللي موجودة في هذه الحساسات الأمامية إن تقدر أنت تأخذ أكيد تسوي لك زي الماسك، تسوي لك ماسك عند البرنامج نفسه. هذا الماسك حيصير في اي كلاود وداتا بيس لنفس الماسكات اللي موجودة للجي، وبرضه من زاوية واحدة يستطيع الكمبيوتر ويستطيع الجوال انه يغير لك زاوية الصورة بكل بساطه. ليش؟ لانه عنده ابعاد ال 3 دي اللي موجوده للوجه. فننتظر ونشوف هذا التحديث اذا المطورين استغلوه بشكل رايق ايش يصير، لان نوعا ما كنا قاعد نتكلم على كروما موجوده في الجوال، تصير تعزل كل الخلفيه اللي ورا، تحطها في اي الخلفيه اللي انت تبغاها مكان انت اللي تبيه، وتصير تصور فيديوهات براحتك ولا يبان انك موجود في مكان ثاني. ننتظر ونشوف هذا التطور. وفي نهايه الحلقه كل حلقه اقول لكم كل عام وانتم بالخير وعساكم في صحه وسعاده. الله يا رب العالمين يقوينا ويقويكم على كل شيء، ونراكم ان شاء الله بعد العيد على طول. اهم شيء خليك مشترك وفعل التنبيهات. نهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.